السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله حلقة جديدة تعجبكم بإذن الله يا شباب، واللي عنده أي تعليق أو أي ملاحظة أو اللي عنده سؤال محتاج يحله ارسل لي في التعليقات وإن شاء الله برد عليك حالا. أول سؤال بيقول لي 1 - 1 من 10,000 يساوي كام؟ السؤال ده ممكن أحله بالنظر بدون أي ما تحسب أي حسابات خالص. قبل العلامة العشرية في 4 خانات، 1 2 3 4. الحل فيها 4 خانات يا جماعة، الحل هو العمل. طيب لو أنت حابب عندك واحد بيقول لي افرض لقيت عندي رقمين من نفس القيمة، عندي برضه رقمين 4 خانات، أعمل إيه؟ لا أحل بالتفصيل بقى خلاص. هنا فاصلة و4 أرقام، أعمل برضه فاصلة و4 أرقام يا جماعة، 4 أصفار، تمام كده؟ واطرح عادي 0 - 1 ما ينفعش أستلف من هنا، بقى ده 10 وبقى ده 9 و9 و9 وده بقى صفر. طيب واطرح عادي يا جماعة، 10 - 1 عندك ب9 و9 ناقص صفر، هذا 9، 9 كمان 9، في الآخر إيه؟ الصفر. السؤال إن شاء الله بسيط وسهل، عايزين نحل بطريقة سريعة. قارن بين جذر التكعيبي ل27/1003. طبعا دي معناها يا جماعة الجذر التكعيبي ل27/1000. طيب الجذر التكعيبي للسبعة بيساوي 3 يا شباب، 3 على كام؟ الجذر التكعيبي لل1000 ب10، 3/10 أو 3/10. طبعا ده جزء من 1 يا جماعة، لكن ده عدد صحيح، يبقى بقى ده أكبر، ده أكبر. أنا هختار إيه؟ هختار بقى. السؤال التالي بيقول لك مربع محيطه 20، قارن بين مساحة المربع و25. المربع يا جماعة مساحته محيطه 20، القدرة من أضلاعه بكام؟ اقسم على 4 و5 5 5، تمام كده؟ مساحته بتساوي 5 في 5 في 25. طب هنا بيقول لك 25 يقولوا إيه؟ يبقى متساويين، أختار العبارة ج، ج يعني متساوي يعني. شخص معه 4000 ريال ما مقدار الزكاة اللي هيدفعها يا جماعة. الزكاة هتعمل حاجة من اتنين، إما إن أنا أضرب الرقم في 2.5%، أما أنا باختصار شديد جدا أقسم على كام؟ أقسم على 40 بس. تجيب حل مباشرة هي مع صفر مع صفر، 400 على 4 فيها المية. أي سؤال يجي لك حابة تقسم نسبة الزكاة كام؟ تقسم العدد اللي عندك أو المبلغ على 40. 7/10% من عدد يساوي 1 يا جماعة. طبعا كلمة إيه؟ كلمة في المية معناها على، يعني معناها على 100. 7/10 أو تبقى كده 7/10 من 100 كمان على 100، تمام كده؟ من عدد اللي هو سميه مثلا س بتساوي 21. طيب ده كسر متحرك، تنزل تحت يا جماعة، دي بتنزل تحت كأنه بقى 7 على كام كده؟ 7 على 1000. من عدد س بتساوي 21. اخلص من ده ازاي؟ اضرب في مقلوبه، اضرب هنا 1000 على 7 وهنا برضه يا جماعة 1000 على 7. اختصر دي مع دي فيها 3 في 1000 يا جماعة بكام؟ ب3000. ما العدد الذي ثلثه يساوي 10 على 15 يا جماعة؟ كله كده باختصار، تلت عدد بتساوي 10 على 15. أخلص من ده إزاي؟ زي ما قلنا برضه اللي قبله، اضرب في مقلوبه 3 على 1. يلا يا جماعة في مقلوبه، ضربت خلاص. اختصر بقى 3 مع 15 فيها 5، 10 على 2 على كام على 1 فيها إيه؟ مع 10 خلاص. 10 على 5 فيها كام؟ فيها 2، يساوي 2. مستطيل محيطه 6 ص زائد 2 س. ده يا جماعة المستطيل الأول أو شكل المستطيل يعني مش هو بالظبط. المحيط طبعا المجموعة أضلاعه كلها، كل الأضلاع. العرض 2 ص يا جماعة، يعني ده 2 ص، يبقى ده كمان 2 ص. أوجد طوله. طب اطرح كده العرض من الإيه؟ العرض من المحيط 2 ص و2 ص 4 ص، من 6 ص يا جماعة ازاي؟ هيدينا كام؟ هيدينا كده 2 ص زائد 2 س. دي اللي هي مين؟ الطولين، خلينا الطول ده والطول ده. أما أقسم على 2 يبقى ده س زائد ص وده س زائد ص، وحسب مجموعهم يبقى 2 س و2 ص. واضح؟ يبقى الطول بيساوي س زائد ايه؟ س زائد ص أو ص زائد س، نفس الفكرة. قارن بين تمن الساعة وسدس الساعة يا جماعة. طبعا رقم تمن يا جماعة، قارن بين التمن والسدس. من الأكبر؟ كل ما كان لو بص زي البسط المكان المقام أقل هو الأكبر يا جماعة، ده هو الأكبر يبقى ده أكبر. أختار إن إيه؟ سدس اللي هو باء يعني. إذا كان س بتساوي الكلام ده، قارن بين س وباء. يعني هات س يا جماعة، هات لي قيمة الس بكام.
تمام كده. 6 على 5 على 5 على 6 يا جماعة، طبعا ده يروح مع ده اختصارا. وده 6 على 5 6 على 5 برضه يروح مع ده يا جماعة. يساوي في الآخر كام؟ 1. يبقى س هتساوي 1. اختار ج البيانات ايه؟ متساويتان، قيمتان متساويتان. هند تقرأ 50 صفحة في 20 دقيقة، كم تقرأ في 4 ساعات؟ طالما قال لي هنا 20 يا جماعة دقيقة، لازم دي لها كمان ايه؟ برضه بالدقايق. 4 ساعات تساوي كام دقيقة؟ هتعمل 4 ضرب 60 ب 200 وكام؟ و40. اعمل كده، يلا اضرب تبديل يا جماعة. يبقى 50 صفحة هتقراها في 20 دقيقة، هتقرأ كام؟ في 240 دقيقة. ضرب التبديل يا جماعة، أقول له س بتساوي، هقسم على اللي مع س، هقسم على اللي مع دي، تمام كده؟ هقسم على 20. اضرب هنا 50 في 240 يا شباب، اختص صفر مع صفر. 24 هتنفع ل 12، يبقى 50 ضرب 12، نحط الصفر زي ما هو. 5 في 12 ب 60، يبقى الحل 600. شخصين نسبة معهما 6 إلى 5 والفرق بينهم 200. طالما قال لي يا جماعة الفرق بينهم نسبة، النسبة عندي 6 إلى 5. لو قال لي مجموعهم معهم أجمعهم مع بعض. قال لي الفرق بينهم أطرحهم مع بعض، أقول له 6 ناقص 5 هتساوي كام؟ 1. اقسم لي بقى ال 200 على 1 فيها 200. 200 قسمة 1 يدينا إيه؟ 200. طب والجزء ده يا جماعة أعمل بإيه؟ ده قيمة الجزء، أضربه في 6 أجيب نصيب الأول، أضربه في 5 أجيب نصيب الثاني. هو قال لي السؤال إيه؟ كم المبلغ الكلي معهما؟ أجيب نصيب واحد فيهم. اضرب 200 في 6، 200 ضرب 6 يا جماعة، هيك كده نصيب الأول اللي هي 12 وحط صفرين. نصيب الثاني برضه 200 في 5 يا جماعة، حط صفرين وخد 2 في 5 ب 10. يبقى هنا 1000 و1200 يدينا 2200. 2200 سؤال بسيط جدا اهو. استعار طالب من صديقه 6 كتب، واستعار من مكتبة الحي 4 كتب، أصبح في مكتبته 28 كتاب. كم كان عدد الكتب في مكتبته قبل الاستعارة يا جماعة؟ استعار هو 6 كتب، خلي بالك، واستعار من مكتبة الحي كمان 4 كتب، يعني 10 كتب. طبعا اطرح 10 من 28 يبقى لك 18. شوف الأسئلة، أسئلة هدية جدا جميلة جدا، في امتحان سهل على الناس. بعت مكتبة تمن عدد الكتب التاريخ، واشترط 10 كتب جديدة. أصبح عدد كتب التاريخ في المكتبة 52 يا جماعة. كم عدد كتب التاريخ الأصلي؟ أقدر أحل السؤال ده بالتجريد، تمام كده؟ طالما قال لي على فكرة يا جماعة كلمة تمن، يبقى العدد اللي فيها الاسم على كام؟ الأصلي قسم على 8، خلي بالك. يعني مثلا 60 ما تبقاش على 8، لكن ينفع 64، ينفع 48، ينفع 32. اقسم لي كده يا جماعة ده على 8، عشان أجيب التمن بكام؟ على 8 فعل 4، اطرح 4 من 32. 32 طرح 4 بكام؟ هيديني 28 يا جماعة. 28 دي لو زودت عليها 10 هيديك 52. طبعا لا، ما ينفعش، ده يصلح. طب نجيب تمن 48 يا جماعة، لسه معاه 8، عشان نجيب التمن نطرحه من الرقم نفسه هيديني 6. نطرح 48 ناقص 6 ب 42 يا جماعة، زود عليها 10 هيديني 52 اللي هو الحل. إذا ده صح. إذا كان س أكبر من عين وصاد أكبر من عين، قارن بين س وصاد. ولا عندي أي فكرة أقول له ده مرة واحدة، ده مباشرة، ما تفكرش في السؤال. مفيش داعي تفرض أي أرقام هنا خالص. طالما قال لك س أكبر من عين، إيش عرفنا س بكام وعين بكام؟ طب صاد بكام وعين بكام؟ ما نعرفش. ده مباشرة بدون تفكير. سؤال 16 بيقول لي أوجد قيمة س. الشكل يا جماعة ده أكتر جاي أكتر من مرة قبل كده، وحله بشكل بسيط. هكمل بس الحل ده يا جماعة، هكمل ده كده. طبعا ده يوازي بره لفوق، طالما يوازي أعرف أجيب الزاوية دي نفسها دي تكونها بالرأس. جيب دي كمان بتساوي إيه؟ كملوا بعض يا جماعة، دي 150، إذا دي 30، دي هنا 30. طب هنا بكام؟ عشان أجيب دي زاويتين داخلتان متحركتان يا جماعة أهو، مجموعهم 180 درجة. أقول له 180 طرح 112 هيديني هنا على 68 يا جماعة، دي 68 اللي هي نفسها دي. طب عايز أجيب دي يا جماعة، أعمل إيه؟ اجمع دول مع بعض وتطرحهم من 180. طب 68 زائد 30 على 98، أقول له 180 ناقص 98 يا جماعة يدينا 82. الحل الصح 82. إذا كان هنا يا جماعة بتساوي 2، خلي بالك أهي 30 بتساوي 2، أربط قيمة الكلام ده. حط بس نون ب2 يا جماعة. طب هنا نون ب2، 2 ناقص 1 ب1، أي حاجة خلاص راحت، ده خلاص راحت. نون ب2 يا جماعة 2 على 2 في 4
دي راحت مع دي، يبقى لك كام؟ 1/4 بس، ربع. طب هنا 1 على نون يا جماعة، هنا 1 على 2. طبعا هنا نص وربع، النص أكبر من إيه؟ من الربع، يبقى اختار بقى القيمة التانية أكبر يا جماعة. قبل ميلاد محمد ب3 سنوات كان عمر أبيه 19 سنة. تمام. فمجموع عمريهما بعد 10 سنوات من مولد محمد. طب محمد قبل 3 سنين كان عمر أبوه 19. طب عندي مولده يا جماعة بالظبط، أنا مولده أزود 3 سنين على الرقم ده. يبقى أبوه عنده كام؟ أبوه عنده كده 1 لا 22 كده 22. تمام كده؟ ماشي يا شباب. طيب بعد 10 سنين يصبح عمر الأب كام؟ عمره يصبح الأب 32 والابن يصبح كام؟ 10. كان عنده، لما كان الأب 22 كان ابن خلاص 0. اجمع ده مع ده يا جماعة يدينا 42. مجموع عمريهما بعد 10 سنوات. إذا كان طول ضلع المربع س، أوجد مساحة الجزء اللي هي المظلل، أجيب مساحة المربع يا جماعة، مساحة مين؟ المثلث، يطرحهم من بعض. المثلث بيساوي مساحته نص القاعدة اللي هي 2 س، ارتفاع اللي هو 3 س. تمام كده؟ نص مع الاتنين راحت، س في س يا جماعة، س تربيع تساوي كام؟ 3 س تربيع. طيب المربع مساحته كام؟ ضلعه بس يا جماعة، الضلع في نفسه يبقى س تربيع. اطرح دي من دي هتجينا 2 س تربيع. سؤال ملوش أي لازمة خالص، بيقول لك الواحد متر مكعب يكافئ 300 وحدة حرارية، وحاطين له يكافئ يا جماعة 12000 وحدة حرارية. إذا كان هناك غرفة طولها 10 وعرضها 6 تحتاج 3 طن لتبريدها، ما ارتفاع الغرفة بالمتر؟ ما ارتفاع الغرفة بالمتر يا جماعة؟ نعمل إيه؟ طبعا اللي عندك الحجم يساوي طول في عرض في ارتفاع يا جماعة. الطول عندك 10 في العرض اللي هو مثلا 6، ارتفاع اللي هو العين اللي عايز أجيبه من أصلا ده. تمام كده؟ هضرب كل واحد متر اهو في كام؟ في 300. اقول له نضرب يا جماعه 300 وحده حراريه، صح؟ هتساوي هناك اللي محتاج كام طن؟ 3 طن. والطن الواحد بكام؟ ب 12000. تمام كده؟ اختصر بس يا جماعه ورا كده، كلها بس اختصارات. على صفرين وكمان صفر اهو، روحوا مع الاصفار يا جماعه كلهم. خلاص؟ 3 مع 3 خلاص. 12 على 6 وعلى 6 لواحد على 6 فيها كام؟ 2. يبقى عين بتساوي 2. عين تساوي 2 يا جماعه، هو ارتفاع الغرفه. سؤال برضه جميل، بيقول لي 3 على س زائد 5 على س زائد 2 على س تساوي 20 يا جماعة، قارن بين س والرقم ده. طب تعمل إيه؟ تجيب قيمة س. لاحظ عندك المقام متوحد خلاص جاهز، اجمع دول بس. أدي 8 و2 يبقى عندك 10 على س بتساوي 20. لو ضربت يا جماعة تبادلي يعني ال 20 س بتساوي 10. أما أقسم على 20 ولا 20 يبقى دي 20 يا جماعة أهي. يبقى س بتساوي نص. س بتساوي نص يا جماعة. طب الطرف التاني اقسم بسط على بسط، مقام على مقام. 1 على 1 فيها الواحد. 12 على 4 فيها كام؟ 3. نص ولا تلت؟ طبعا النص يا جماعة أكبر من التلت. النص أكبر. مادة الأحياء، درجة الأحياء يا جماعة كام؟ طبعا هنا جايب لك مجموعة من المواد ودرجاتهم، وفي الآخر جايب لك إيه؟ المتوسط يا جماعة، المتوسط. أطبق بس كام متوسط عليه، بقول له إيه المتوسط يا جماعة؟ الأول الرياضيات 90 زائد 95 مثلا، تجمع كله 90 زائد 95 زائد 90 كمان زائد الأحياء خليها مثلا س. اقسم كل ده على كام؟ على عددهم. 1 2 3 4 أرقام، 4 مواد. ده بيساوي كام يا جماعة؟ متوسط قال 92. جميل جدا يا جماعة. هجمع كام اللي فوق؟ عندي كام 90 الأول؟ 3 في 9 ب 27 يبقى ده 270. 270 وكمان في 5 أهي يبقى 275 يا جماعة. نضرب تبادلي 4 في 92 هتساوي، طبعا ده زائد س، معلش زائد س زائد الس هتساوي 4 في 2 ب8 و4 في 9 ب36 يا جماعة. اطرح بس ده عشان اجيب س لوحدها والطرف التاني مش مخالفة. يبقى س بتساوي كام؟ 368 طرح 275. 8 ناقص 5 ب3. استلف بقى 16 يا جماعة، ناقص 7 ب9. طبعا نروح مع واحدة. يبقى الحل عندي بكام؟ 93. الموضوع بسيط جدا. سؤال بيختار بس عندك إذا تعرف توزع حساب ولا لأ. رحلتين يا جماعة صحيتين، الأولى ب 64 شخص والتانية 48 شخص، تم توزيعهم على غرف فندق بتساوي
ما اكبر عدد يا جماعه. شوف هقول لك على حاجه، اول سؤال زي ده يجي لك كده يقول لك اكبر عدد عندك تجيب له القسم المشترك الرقمين، او قال لك اقل عدد هات المضاعف المشترك الرقمين وانت مطمن وخدها مني كلمه ثقه. تمام كده. طب عندك هذا 64 اهو، 64 و48، عايز اجيب منها ايه؟ طالما قال لي اكبر القسم المشترك، يعني نقسم عليهم بس. اقسم مثلا على 8، دي فيها عندك 6، ودي على 8 يا جماعه فيها 8، كمان مره على الاثنين يبقى 3، وده كام؟ وده 4. ينفع اقسم تاني؟ ده طبعا ما ينفعش. يبقى يا جماعه ده هو اسمه قسم مشترك اللي هو اكبر عدد عندك ده. اكبر عدد. تمام كده. 2 في 8 بكام؟ 16. اختارها وانت مطمن. اذا جه سؤال زي ده كده ايا كان شكله قال لك ما اقل عدد، لا اكمل اسمه كمان، اقسم على 3 مره وعلى 4 مره، انت جبت المضاعف المشترك. السؤال يا جماعه بيقول لي عجله طول قطرها 50 سم تدور خلي بالك، تدور 6 دورات، ما المسافه التي قطعتها؟ يا جماعه لما العجله تلف لفه كامله، يعني جبت امتى في الاخر؟ محيط الدايره. محيط الدايره يا جماعه. بس هنا هجيبها 6، ما اضرب في 6 في الاخر، وكمان هجيبها بالايه؟ بالمتر. يعني هحول من سم الى متر، يعني هقسم على 100. المحيط بيساوي ايه؟ المحيط بيساوي قطر في طه، يبقى 3 صح كده؟ واضرب في 16 ست دورات، واقسم على 100 بالمره، عشان هي ايه يا جماعه؟ احول الى متر. صفر راح مع صفر، خلاص كده. اختصر مثلا على الخمسه فيها الواحد، على الخمسه كمان هنا فيها الاثنين يا جماعه، 2 مع 6 فيها 3. اضرب بس يا جماعه كده، ده في ده بس 3 في 4 ب 12، 3 في 1 ب 3 و2 4، الفصل قابلتني 3 ايه؟ 3 بكام؟ ب 9 ب 9 42. ده رقم ايه؟ رقم الف. اوجد الحد التالي يا شباب في طبعا. طبعا الواحد من بس عشان قسمت على كام؟ قسمت على 3 يا جماعه، ويقسم برضه على 3، بقسم مرة على 3 فيها كام؟ التلاتة. هنا 27 بقت كام يا جماعه؟ بقت 9، قسمت على 3، قسمت على 3 يا جماعه برضه، 3 على 3 1، يبقى الحل عندك بيساوي 3. الحل يساوي 3. شخص معه 92 ورقه من فئه 100 و200 و500، اول ما يجي سؤال زي ده قول له خلاص ادي ابو 100 اهو يا جماعه، ابو 100 ابو 200 ابو 500. قسمهم كده النسب يا جماعة. النسب عندك كام إلى كام؟ 11 إلى 9 إلى كام؟ إلى 3. طبعا دي يا جماعة نسب بس. قال لي معه مبلغ 92، كم المبلغ الذي معه من فئة ال 500 يا جماعة؟ نعمل إيه؟ هجمع النسب. 11 زائد 9 ب 20، زائد 3 بكام؟ 23، واسم دي عليها يا شباب 92، أقول يبقى هنا 92 اسمة 23. أقسم ده زي بسهولة يا جماعة. 3 في رقم يديك 2، يعني يديك هنا مش أكيد مش 2 طبعا، دي 12 ممكن. 3 في 4 ب 12. جرب كده 4 يا جماعة هنا، جرب الأربعة كده. 4 في 3 ب 12، 4 في 2 ب 8 و1 9، ما هي 4 صح. يبقى أضرب 4 في 11 ب 44، عندي 44 ورقة من أبو كام؟ من أبو 100. 4 في 9 36 يا جماعة، عندي 16 ورقة من أبو 200. 4 في 3 كام؟ ب 12، عندي 12 ورقة من أبو كام يا جماعة؟ 500. 3 في 500 بكام؟ يدينا 6000، يبقى عندي 6000. شكل مجاور المثلث واو ميم نون تطابق الأضلاع، يعني كل زاوية من زواياها يا جماعة ب 60 60 60. تمام كده. طالب مني إيه؟ طول القوس ميم نون. القوس ده يا جماعة القوس ده أهو. طب القوس ده بيساوي إيه يا شباب؟ القوس ده بيساوي الزاوية المركزية أو ضعف المحيطية يا جماعة. فين المحيطية اللي عندك؟ أهي الزاوية دي كده اسمها محيطية له، هنا على محيط الدايرة. تمام كده. بيساوي إيه؟ ضعفها، ضعف الزاوية المحيطية. طب دي 60 يبقى هو الحل ب 120. طب شوف كده السؤال اللي بعده بيقول إيه يا جماعة عشان يشبه ده برضه. هنا جاب لي زاوية مركزية يا جماعة، مركزية دايما. طلب مني برضه طول القوس من نفس القوس ده، نفس القوس ده زاويته اهي بيساوي بعض. طيب هو قال لي هنا الزاوية يا جماعة مثلا زاوية طابق الأضلاع، يبقى كل واحدة من دول ب 60 60 60. إذا النست هنا يا جماعة، إذا ده برضه بكام؟ ب 60. أختار 60. طلع أمل في كل طبق فواكه 4 تفاحات، 6 برتقالات، 8 موزات يا جماعة. كان لديه 36 برتقالة، 48 موزة، 24 تفاحة. كم طبق تصنع؟ نعمل إيه يا جماعة؟ حاول تقسم كده معايا. 24 تفاحة، عندك كم 4 تفاحة؟ هنا كم تفاحة؟ 4. اقسم كده 24 على 4 يديني إيه؟ يديني 6. طيب الموز مثلا 48 موزة على 8 يا جماعة هيدينا برضه 6. 36 يا جماعة على كام؟ على 6 على أصنع 6 أطباق. 6 أطباق. الشكل بيقول لي اوجد مساحه المظلل. لاحظوا يا جماعه الشكل ده عباره عن ايه؟
هذا مربع، اللي بره ده مربع، واللي جوه ده ربع دايره يا جماعه، ربع دايره، وده ربع دايره، ربع دايره، ربع دايره. يعني عندي دايره كامله. هجيب بس مساحه المربع كامل اللي هو 36، ومساحه مين؟ الدايره بتاعهم من بعض. لاحظ عندك في الخيارات الوحيده فيها هيك مثلا، هي دي الوحيده تختارها وانت مغمض. اللي عايز يفهم بقى من ايه كم حل. يلا، ازاي اجيب يا جماعه مساحه الدايره؟ بتساوي طه ناقص تربيع نص القطر بكام؟ لما دي كلها بستة يبقى الجزء ده بس بتلاتة، تربيع تلاتة بتسعة يبقى تسعة طه. يبقى يا جماعة طرح تسعة طه، ده الحل. واضح كده؟ ما نسبة الإناث التي أعمارهم من 35 إلى 44 عام؟ طبعا لو كان بيقول لي السؤال ده بشكل عام كده، ما نسبة الإناث مثلا وسكت وخلاص، معناها إيه؟ الإناث اللي هم في السن ده اللي هم دول يعني 24 أو من سن كذا قال عليهم يا جماعة طبعا، ده بالنسبة للجميع للكل. لو قال ما حدش يسن بقى 24 52 لا، او على مجموع الاناث بس لا، لا على الكل. طالما هو حد قال كده سابها لي عام كده يا جماعه، هنجمع كله. طب اجمع ازاي؟ اجمع كده مع دي الاول مع بعض 55 50 مثلا و50 يبقى دي 100 يا جماعه، دي 100 كده واحده. ده 50 و20 70 70 وكمان 6 6 وايه و70 30 و20 50 و10 60 يا جماعه. 30 و30 اهو يبقى 4 وايه و60. جمع لي كله مع بعض كده يا جماعه، كله هيطلع 300 في الاخر. 300 يقسم 24، 24 اسمه 300. عايز اخلي ده 100 يا جماعه، ما حدش اللي بقى اضرب 100 في 100 وكلام من ده، لا اختصر بسهوله جدا. يقسم على 3 على 3، يقسم ده على 3 وده على 3، هيديني 8 على 100، يعني 8%. اذا كان ا ب تساوي طول نص قطر الدايره يا جماعه، ا ب يساوي يعني ايه ا ب يا جماعه؟ ده يساوي ده. طب ده كمان نص قطر الدايره يا جماعه برضه. اذا كل زاويه من دول بكام؟ ب 60 60 60. جميل، ده اول معلومه جت لنا اهي. طول بقى ج بخمسة بجيبها يا جماعة، ده بقى ج بخمسة جذر 3. حلو جدا. أوجد طول أ ب ده بكام يا جماعة؟ أ ب يعني من الآخر هات طول نص قطر الدايرة وساوي ده بده في الآخر. طيب نعمل إيه يا جماعة؟ عندك مثلث أهون. طبعا ده مثلث ده الوتر يا جماعة، هو المرسوم فين؟ في نص دايرة، يعني دي زاوية قايمة. لو عندك وتر يا جماعة مرسوم في نص دايرة يعني هو قطر، إذا ده زاوية اسمها زاوية إيه؟ نصف قطرية قياسها 90 درجة يا شباب. طب خدت معلومة تانية بتقول لك إيه؟ الضلع المقابل لزاوية 60 اللي هو ده ماله؟ بيساوي جذر 3 على 2 من طول الوتر اللي هو مثلا نسميه س. طب هو بيساوي كام هنا؟ 5 جذر 3. اختصر كده مع بعض يا جماعة، ده مع ده، يبقى اضرب في 2 بالمرة يبقى سنة تساوي 5 في 2 بكام؟ 10. كل ده يا جماعة ب 10، إذا ده ب5 يعني ده 5 يبقى ده كمان ده إيه؟ ب5. كلها أفكار أولى ثانوي. وزعت 32 قطعة كعك تساوي على 12 طفل، كم عدد القطع المتوقعة؟ طبعا ده سؤال برضه هدية يا جماعة. تقسم بس الرقم ده على 12 يا جماعة، 12. طبعا 12 في 2 ب 24، نطرح بس 30 من كام؟ من 24. أقرب مضاعف للعدد 12 هيديني 8. سؤال برضه ده جميل جدا، بيقول لي قارن بين يا جماعة القيمة دي والقيمة دي. هنعمل إيه في السؤال ده باختصار يعني؟ اختصر مع بعض، اختصر. الرقم ده 35 مع 35، 34 مع 34، 33 مع 33، 32 مع 31 مع 31. كام اللي باقي لك هنا؟ اللي باقي 30 على 4، واللي باقي هنا يا جماعة 36 على 6. دي بتساوي 6 ودي بتساوي كام؟ بتساوي 7. باقي معانا كمان 2، أحط في صفر 20 وأحط فاصلة 5. حتى من غير ما أكمل يبقى الأولى إيه يا جماعة؟ الأولى أكبر. سؤال جميل منه صعب بس هو سهل. اسئله برضو اللي هي الرسم البيان والحاجات دي. قال لك صيغه مشابهه يا جماعه، في خلي بالك صيغه مشابهه معناها الارقام دي مش حقيقيه ولكن ممكن يجي حاجات تشبهها بس كده. السؤال بيقول لك ما اكثر ثباتا طول العام. الثبات اللي هو ايه؟ مفيش تغيير كتير، يعني فرق 1 درجه درجتين بس. تلاحظ كله فيه فرق كبير، 20 بقت 25 هكذا يا جماعه. دي برضه بقت 60 55 10، لكن هنا تلاقي كام الارقام كلها زي بعضها ثابته. هي الاكسسوارات، اختار الاكسسوارات يا جماعه، هو الاكثر ثباتا طول العام. الرقم ده جه بقى الشكل ده جه اكتر من شكل. السؤال معلش انا اسف. بنعمل ايه يا جماعه؟ بنقرب بس، نستعمل التقريب. ده قريب من كام رقم ده يا جماعه؟ قريب ل3 ضرب، وده قريب من كام؟
لما الاقي الفاصلة 3 اللي هي يا جماعة جمال النهاية معناها إن هي تلت. طيب تحت هنا 75% اللي هي 3/4. 93% تقريبها كام؟ 4. طب نختصر كده يا جماعة مع بعض، نختصر يلا. 3 نروح مع 3 يبقى لك فوق 1، وهنا 4 مع 4 يبقى تحت كام؟ 3 يا جماعة. 1 على 3 اللي هي تلت، تختار التلت. أوجد مساحة المثلث يا شباب. طبعا النقطة دي عبارة عن 6 و8 معناها طول ده 6 وطول ده 8 يا جماعة. قاعدة وارتفاع أو قاعدة وارتفاع عالي. المساحة بتساوي إيه؟ نصف القاعدة مثلا في الارتفاع. طب نص الستة 3، 3 في 8 يدينا 24. نفس الفكرة تاني يا جماعة برضه، نفس الفكرة. طبعا هنا مفيش حاجة اسمها طول بالسالب، الطول عندك موجب برضه. يعني 2/10 ضرب 8/10 يا جماعة، نقول له إيه؟ نص برضه، نص في 2/10 ضرب 8/10. تمام كده. النص خلي دلوقتي اضرب ده في ده ب 16، وفصل على كام رقم؟ اجمع العلامات من 100 يا جماعة على 2 هيديني 8/100. 8/100. السؤال ده جميل جدا، جه أكتر من مرة برضه. 222 تربيع 33 تربيع ولا 555 تربيع يا جماعة؟ خلي بالك الرقم ده أقدر أفكه، اللي هو 555 تربيع. أفكه إزاي يا جماعة؟ أقول له عبارة عن 222 زائد 333 الكل إيه؟ تربيع. أفك التربيع يا جماعة هيديني إيه؟ الرقم ده تربيع، الأخير برضه تربيع. في النص 2 ضرب الأول ضرب التاني. يعني طب ده يا جماعة ده الطرف الأول أهو، الجزء ده كده هو إيه؟ الزيادة، عشان ده الزيادة فدايما ده أكبر، ده أكبر يا جماعة. أختار هنا إيه؟ باقي اللي هو 3/5 تربيع. ألحظ السؤال. إذا كان هناك الآن الأول أكبر حجما والثاني أكبر حجما من الثاني، قارن بين يا جماعة مساحة الأول ومساحة الثاني. طبعا ده كلام كله عايم، ده كله اختار نقول له ده البيانات غير كافية يا جماعة، البيانات هنا غير كافية. لما كنت تلاقي ده حجمه كبير بس مساحة مساحة صغيرة والعكس. ماشي، يعني ما في أرقام. محيط معين طلع قطرية 8 و10 ولا محيط مربع مساحته 2 و25 مثلا يا جماعة، نعمل إيه؟ أجيب محيط ده ومحيط ده. لو عندك معين مثلا يا جماعة، معين أول حاجة ارسمها القطار طبعا أهو. القطر الاول مثلا ده كله ب 10 اذا ده 5، والتاني ب 8 يا جماعه اذا الجزء ده بكام؟ ب4. اجيب بس ضلع المربع الوتر. طبعا ده مثلث قائم ليه؟ من خواص معين ان القطران متعامدان. اجيب من فيثاغورس الجذر التربيعي، ربع وربع 25 زائد 16 هيديني جذر 41 يا جماعه. 1 بكام؟ 40. تقريبا 6 وكسر، اعتبرها يا سيدي 6، يبقى طوله 6 اهو. يبقى المحيط بيساوي كام؟ المحيط المعين ده 6 في 4 ب 24. تمام كده؟ طيب مربع، نحط مربع مساحته 25 يا جماعة، يعني إيه مساحته الضلع بكام؟ ب5. 5 في 5 25. طب المحيط يساوي كام؟ 5 في 4 بيساوي 20 بس. واضح كده؟ يبقى الحيط المعين إيه أكبر؟ أختار ألف، إيه الأكبر. أول الحد التالي يا جماعة، 2 بقت 5 زودنا 3 زودنا 5 زودنا هنا 7 زودنا هنا 9 بزود أرقام فردية، يبقى هزود هنا يا جماعة 11 مع 26 يدينا 37. طبعا دي ملهاش قاعدة خالص. هنا بيقول لك أوجد الناتج. طبعا عملية تبان شكلها كبيرة بس هي تافهة جدا. اختصر بس يا جماعة. عندك هنا إيه؟ طبعا لو رحنا الواحد راح مع الواحد بقى 7/4، وهنا كمان -7/4 يروحوا مع بعض. ده خلاص خلص ده خالص. طيب هنا 5 مع 5 بقى أصبح 2 على كام؟ على 4 يا جماعة اللي هي كام؟ يعني دي نص. يبقى عندك 3 على 2 ناقص نص، دي اللي هي 1.5 ناقص نص يدينا 1. 1.5 ناقص نص يدينا إيه؟ 1. إذا كان عمر الشخص بعد 10 سنوات يساوي مثلي عمره قبل 20 سنة، ما عمره الآن يا جماعة؟ نعمل إيه؟ نجرب. عمر بعد 10 سنين يا جماعة مثلا 50، بعد 10 سنين هتبقى 60. طيب قبل 20 سنة كان كام؟ كان 30. هل ده مثلي ده؟ أيوه، بختار ال 50. طبعا بيقول لك رسمة مشابهة، اعرف إن الأرقام غير صحيحة يا جماعة، والحاجات دي غير صحيحة.
السؤال ده فيه فكرة بسيطة جدا، أنا نفسي معترض عليها يا جماعة، ليه حل غير حل الكتاب؟ بيقول لي هنا إيه؟ الرسم بيطرح أن إنتاج الأقلام ماله تناقص ولا تزايد ولا متذبذب ولا تناقص؟ تحت الأقلام الأزرق ده يا جماعة، أقلام هي الأزرق ده تناقص أهو، وبعدين تزايد تاني. الحل هنا بيقول لك متذبذب. إمتى يكون متذبذب يا جماعة؟ لما يطلع مرة وينزل مرة، يطلع مرة ينزل، ده متذبذب. لكن هنا كان فوق كان 60 نزل ثم طلع تاني يا جماعة، أسميه هنا الصح رأي الشخص أنا تناقص ثم تزايد، إنما اللي بتقفل الكتاب بتقفل على إنه متذبذب. إذا كان هناك 3 مجالات و4 متقدمين، كل إجابة سؤال صحيح بنقطتين وكل خطأ بنقطة واحدة. كمان أفضل المتقدمين يا جماعة في مجال الحاسب يا جماعة اللي هو ده. تلاحظ عندك أفضل من غير ما تفكر في السؤال جايب 5، معناه إن عنده غلطة واحدة بس، عنده غلطة البيضة، عنده أكتر من من غلطة. تمام كده، اللي هو الرابع يا جماعة، اختار الرابع. طبعا دي أسئلة هدايا في الامتحانات. ما العدد الذي إذا أضيف إليه نصفه وربعه كان الناتج 21؟ هنجرب برضه، نجرب الحلول. هتلاقي حاجة يا جماعة، نص وربع يعني بالاسم على 3 وعلى 4، هل بالاسم على 3 على معلش، هل بالاسم على 4 أو على 2؟ لا طبعا، استبعد ده واستبعد كمان التسعة. نص على ليس صحيح. أجيب نص ده يا جماعة، مثلا نص ده ب8 وربع دي ب4، هل جمعنا هيدينا 21؟ لا، يطلع رقم كبير. ما هي اللي تصل لما تفكر. 12 نص على 6 وربع 3 جمع يدينا 21، بختار يا جماعة ال 12. شوف السؤال الأخير. إذا كان متوسط الإنتاج اليومي من الفواكه 1000 والإنتاج المتوقع غدا 1500، إذا يا جماعة طبعا قال لي غدا أهو 1500، أنسى ده خالص، رقم موجود. كم كمية المانجو يا شباب؟ نعمل إيه؟ يعني هجيب 12% من 1500، 12 قلنا في المية يعني على 100 يا جماعة من 1500. تمام كده؟ صفرين مع صفرين، يبقى هضرب بس 12 في كام؟ في 15 عادي جدا. 2 في 15 ب30، و10 في 15 بكام؟ ب150، جمعهم 280 يا جماعة الحل الصح. والسلام عليكم.